حطها هون. وبعدين انت بتعرف تركب صوبة؟ لك مو قلت لك خلاص عندي. افتح السيبة. جيب لي اول بوري. لك ناوي تبهدلنا انت اليوم؟ لك خلاص مو قلت لك وثق فيني، جيب لي بوري. طيب راح اجيب لك البواري، بس انا مالي دخل. ها خذ. اخ لك هات البوري وامسك السيبة على السوا. لك مو قلت لك امسك السيبة؟ العمل يا لطيف، شو هاد؟ وانت ليش فوق اخوك؟ ما فيش، ما في شيء يا بي. وليش لهلا ما ركبت الصبة؟ يلا عم نركبها، قوم اعطينا X على الطريق، قوم. استعجل شوي، كتب كتاب اختكم بعد ساعتين. لا تاكل هم يا بي، مسيطر على الوضع، قرب عنا كتب كتاب، حرك حالك بقى، امسك السيبة. امسك امسك امسك. دي دي استعجل ابني يلا. ايه خلص خلص يا بي، انت روح قبلك ساعة وارجع. بالعكس اخوي. بس لك مو هون، خذي خذي. لك هي مو هي، لك هي مو تبعيت كنزتي؟ ايه بردان حطيتها بوعة. لو ما تاخذها مني، دقوا يا سوري شوي. ايه بوري. اخ اجري. لك اطلع اطلع اطلع. اي حالكم ها؟ روح ها كمان. بس بس. لك هي كلها عم تتحرك. انا مسيطر على الوضع. هون الصبا. ركبت. حريقة حريقة حريقة. يا لطيف يا لطيف، لك شو بتساوي؟ لك لميتوا البيت، لميتوا البيت. هو هو ناولني البوري. ابوي قتلت ابوي يا بابا. ولاد قتلت ابوي ولاد. اتركوا اتركوا انا بصحي. الله يغضب عليك وعلى اخوك، قم يا حيوان، الله يغضب عليك وعلى اخوك، انت امورك بالصبا. خلص بابا انت تاكل هم، انا رح اسيطر على الوضع. قوم بدي اروح. قوم ناولي البواري. اترك انت واخوك كل شيء من ايدكم واطلعوا لبرا، جبت لكم معلم يركب الصبا. وفوتو وينه؟ ركبه. زيحوه هيك. مين انت؟ المعلم. يركبه. شني؟ هتعطيني البر والبنس على السريع. تفضل معلم. لك ليش واقف تركب عني؟ امرك. ايه ركب البوري، ركب البوري. وش شغلتك انت؟ إيه انا المعلم. المعلم؟ تعال اورجيك المعلم. قلت لي معلم؟ يا روح طير. ايش صار معكم يا ابني؟ يلا يا بي عم شغل.